هلا بنات، اليوم الفيديو جبت لكم طريقتين حتى نطق صورة. مثلا اذا ندخل على جوجل نكتب فد صورة، شلون تطق لها الصورة؟ اكو بعض البنات ما يصير بيها الصورة، فاذا عندكم هذا البرنامج تنحل المشكلة، انه تدوسون عليها الكاميرا هيجي وطب تنطق صورة وتبدأ ويبقى الفيديو محفوظ، يعني مثل ما اني هسه عندي. فيعني مو دا اصور، اي من اصور اني، بس شلون اطق صورة اذا ما عندكم هذا البرنامج او ما يتنزل وياكم؟ راح اقول لكم طريقتين. اول شي حنروح على صورة من الجوجل او حتى اعلمكم شلون. مثلا طلعت لنا هواي صور، مثلا نقول هذه عجبتني، ادوس عليها، يعني اذا عاجبني هيك تصير احلى الصورة. اول طريقة انه ندوس الدقمة اللي نقفل من عندها، والدقمة اللي بالنص، اللي ذا بالموبايل اكو دقمة اكو بالنص تصير، ندوس اثنيناتهم بنفس الوقت. شفتون طقت صورة؟ هاي اول وحدة. الثانية راح تكون مثلا على هذه، حلوة همينة، لا نطق لها صورة. اي الثانية شنو هي؟ تخلين ايدنا بشكل مستقيم ونخليه على الشاشة ونسحبها لنهاية الشاشة. شفتوا شلون صارت؟ انا عندي بس سحبت ايدي من المستقيم، خليتها يعني على المستقيم، بديت من شاشة الموبايل اللي يمنى لليسرى او اليسرى لليمنى وطقينا الصورة الهن. مثلا لما نروح على الاستوديو، يعني هسه اراويكم اني، وبالتالي رحت على الاستوديو ولقيتهن عندني هنا الصورة طقيتهن. وهاي طريقتين حتى نطق الصورة، واتمنى تكون تستفيدون منها. طبعا اكو وحدة بيهن بس اذا انه انتو عندكم المال السيلفي، اللي يعني اللي عندكم اقصد كاميرا من قدام، يعني هنا اعتقد لا، وحدة منهن، فتجربوا اثنيناتهن حتى اذا وحدة نفعتكم استمروا عليها، واذا ما نفعتكم مو بيدي بعد يعني. وبس هذا هو الفيديو، بس اعلمكم شلون تطقون صورة. دقيقة.